أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والأنبياء وحبيب قلوب الصادقين أبا الزهراء محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. نلتقي مع أحد الزائرين الكرام. السلام عليكم زائر. السلام ورحمة الله وبركاته. زائر، عرفنا عن اسمك. أنا أبو علي من البصرة. أبو علي، قواك الله ومأجور. أبو علي، أنت منين طالع؟ طالع من البصرة، من الداخل. من البصرة. كم يوم صار لك بالطريق؟ تقريبا اليوم 4 أيام. 4 أيام، موفقين إن شاء الله ومأجورون، هنيئا لكم هذه الخطوات. زاير، حدثنا عن ما رأت عينك حول الخدم، حول المواكب، حول الزوار، حول القوات الأمنية، يعني أي خدمة واجهتها. تعرف احنا في ضجة إعلامية من الوهابية، من دول خارجية، يعني تطعن بالشعيرة الحسينية. حدثنا عن ما رأت عينك. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. نعزي صاحب العصر والزمان الإمام الحجة والأئمة الكرام والأمة الإسلامية جمعاء، وما رجعنا العظام بذكرى أربعينية الإمام الحسين عليه السلام. الموكب الحسينية طبعا خدمة متواصلة من الفوق، يعني هاي كل سنة شغلة اعتيادية، خدمات موجودة، القائمين على المواكب، الأجهزة الأمنية قائمة بالواجب، تقدم خدمات للزائرين، بالإضافة إلى الناس يعني اللي أهل المضايف، اللي أهل اللي تعزب، خدمة يعني ما لها نظير، خدمة جيدة جدا يعني. موفقين وجعلكم الله من خدام الحسين. اكو شيء، وهذا الشيء انتم عارفينه، اللي هو ولدنا في ساحات القتال، اللي هم الحشد المقدس. بنقول مقدس يعني مقدس بمعنى الكلمة. انت عارف هم في يعني حرب ضد التكفيريين، ضد الوهابيين، ضد داعش، او يعني مسميات غير مسمية. دعائك الى حشد الشعبي، ولا جرحاهم ولا شهداهم. طبعا دعاءنا للقوات الأمنية، الحشد الشعبي المقدس، بالنصر ودحر قوى الإرهاب، قوى الضلالة، قوى الناصبين تكفيرين اللي احتلوا أرض العراق ومن آواهم ومن ساعدهم، ونتمنى لهم الانتصار، والله ربي يزول هذه الغمة عن هذه الأمة بحق محمد وآل محمد، آمين رب العالمين. مشكورين أبو علي، جعلكم الله من زوار الحسين. أتمنى من الحكومة أنه تباع على هاي العالم، شوف هذا الإنسان الفقير اللي بذل دم ويبذل مال، أن تنظر إلى بعين الاعتبار والدعم مالي ومعنوي، لا تدعم أهل التكفير وأصحاب الدواعش اللي جابوهم من العراق.